Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc في هذه الفيديو غادي نشوفوا الدرس ديال لا بويسونس الكتريك اللي هو الدرس ديال القدرة الكهربائية وغنشوفوا فيه دو بارتي لا بروميير بارتي اي لا دوزيام بارتي. قبل ما نبداو الشرح ديال هذا الفيديو كنتمناكم دابا اللي مازال ما مشتركش في القناة اشترك باسكو كنتمنى توصلوا لي لاشين في اقرب اجل ممكن ونوصلوا 40 كا وبوركوا با 50 كا 60 كا. بفضلكم حنا باقيين، بفضلكم باقيين كنشرو فيديوهات. كنوعدكم ان شاء الله في هذه السيمين بروشين غادي يكونوا دي زيكزامان ريجيونو وتكتسبوا الطريقه ديال كيفاش تجاوبوا في ليكزامان ريجيونال. بون قبل ما تشوف هذا الفيديو هذا كنتمناك تهبط لتحت وتفرج في الدرس اون اراب. ديجا شرح انا الدرس في جزئين اون اراب، نشرح بالعربيه غتفهمني، غتجي دابا غادي تتبع معايا اون فرونسي غادي تفهم مزيان وحيت ديجا كاينين لي مو تكنيك. الوغ هاد الدرس هذا متعلق بالدرس ديال لا ريزيستانس الكتريك. في لا ريزيستانس الكتريك شفنا ثلاثه ديال المقادير كهربائيه، 3 غروندور الكتريك. شفنا لانتونسيتي دو كورون قلنا كنرمزوا لها ب اي، والجهاز ديالها اللي كنعبروا به سي لامبيرمتر، واليونيتي انترناسيونال سي الامبير. شفنا لا طونسيون اللي هو التوتر، وشفنا بان l'unité internationale ديالو الفولت، والجهاز ديالو الفولتمتر فوالا، والرمز ديالها سي او. من بعد شفنا لا ريزيستونس الكتريك اللي كتميز لينا لو كوندكتور اوميك، قلنا كنرمزوا لها افيك ار، كنعبروها بواحد الجهاز سميتو لومتر، والوحده العالميه ديالها سي الاوم. اليوم غنشوفوا لا بويسونس الكتريك، واحد لا نوسيون اللي جديده عليكم باش نفهموا مزيان. غادي نعطيك مثال بسيط. فاش كتمشي تشري بوله عند مول الحانوت كيسولك كيقول لك واش ديال 100 واط ولا ديال 75 واط، فوالا كتجاوبوا انت كتقول راه قال لي الوالد بغيت ديال 100 واط. نسولك دابا انت شنو الفرق ما بين البوله ديال 100 واط والبوله ديال 75 واط؟ ياك بجوجهم غيضويو، ماشي مولات 100 واط غدير شي حاجه اخرى من غير الاضاءه، راه الدور ديال المصباح سي ليكليراج راه كيضوي، ولكن غتقول لي مولات 100 واط غتضوي مجهده، مولات 75 واط غتضوي ولكن ناقص واحد شويه. فوالا دونك هذا الفرق هذا راه هو علاش كنقراو حنا لا بويسونس الكتريك. يعني كل اباراي الكتريك كتكون عنده في الكارطونه ديالو ولا مكتوبه عليه شي حاجه بدوبل في بالواط، هذه كتسمى بويسونس الكتريك. سي كوا لا بويسونس الكتريك؟ renseigne l'utilisateur sur l'importance de l'effet produit par l'appareil. دونك انا كوم اوتيليزاتور كمستعمل فاش غادي نشري مثلا واحد الفوق الكتريك، واحد الفران، راه الفران اللي غادي نلقاه في الكرتونه مكتوبه مثلا 5000 واط، وفران مثلا مكتوبه مثلا في الكرتونه ديالو 2000 واط، راه غنعرف بان مول 5000 واط راه غادي يطيب بالزربه، يعني راه ميم با يعني الاداء ديالو غيكون يعني رائع. باغ كونطخ هذاك مول 2000 واط راه غادي يسخن وغادي يطيب، ولكن راه غطيب انت قبل ما يطيب داكشي اللي كيطيب في الفوق مزيان. دونك كنقدر يكون عندي نفس الجهاز ولكن عندنا لا ديفيرونس في المقدار اللي كيكون بالواط اللي هو لا بويسونس الكتريك. دونك اللي ديما كتكون عنده اون غروند بويسونس الكتريك الاداء ديالو دونك كيخدم بواحد الطريقه اللي كتكون اكسيلونت، وهذاك اللي كتكون لا بويسونس الكتريك ديالو بوتيت راه حتى الاداء ديالو كيكون قد لا بويسونس ديالو وقد الجيب. راه اللي فيها الواط بزاف راه كتشريها غاليه اكثر من اللي كيكون الواط ديالها قليل. دونك عندنا ان سيركوي الكتريك هو هذا. دونك في الحاله فاش غادي ناخذ واحد المصباح الواحد غادي نبرونشي، دونك بيان سور انا الانتيريبتور غيكون فيرمي. خديت واحد المصباح مثلا الاول كانت عنده 50 واط مكتوبه في الكارطونه ديالو، ضويته ضوى مزيان. باغ لا سويت بدلت هاد المصباح هذا بواحد المصباح، دونك خديت هنا L1 في الحاله الاولى مكتوب عليه 50 واط، من بعد خديت اون لامب 2 مكتوبه عليها باغ اكزومبل 100 واط لو دوبل. دونك فاش درت هذا المصباح هذا L2 مول 100 واط لاحظت بان الاضاءه ديالو دونك il brille très fort، يعني الاضاءه ديالو ضوى بواحد الشكل قوي بزاف. باغ كونطخ فاش درت المصباح ديال 50 واط ضوى ولكن داك ليكليراج ديالو كان على قد الحال. هنا شنو غنستنتج؟ غادي نقول مثلا غنقول لا لامب اللي عندها 100 واط دونك لا لامب L2 بري غتضوي، ولكن هنا لاحظ معايا غنستعمل بلو كو ولا بلوس كو، بلو كو لا لامب غيضوي لينا اكثر من المصباح L1. علاش؟ حيت
عندنا القدره ديال المصباح الثاني اكثر من القدره ديال المصباح الاول. وهنا جات لا نوسيون ديال لا بويسونس الكتريك. غتقول لي انت هاد لا بويسونس الكتريك شنو هما المعلومات اللي خصني نعرف؟ اولا جو دوا نورمالمون سافوار اول حاجه لو سامبول. دونك اون سامبوليز لا بويسونس الكتريك باغ لا لتر بي. دونك لو سامبول الرمز ديال لا بويسونس. La puissance, donc on a le حرف c'est P. Donc on dit P est égal à 50, P est égal à 100, etc. من بعد par la suite خصني نكون كنعرف l'unité internationale وهذه مهمة بزاف. الوحدة العالمية l'unité internationale هي ديجا هذيك W اللي كتكون تما. donc c'est le watt. c'est le watt. وحنا كوم يعني اختصار غادي نديرو غير دبليو. دونك نقدروا نقولوا باغ اكزومبل بي ديال المصباح الاول P1 de la lampe 1 est égal à 50 watts. P2 de la lampe 2 est égal à 100 watts. إلا قارنتهم غنلقى بأن P2 supérieur de P1. Alors la lampe L2 va briller plus que la lampe L2. Donc ولات لا بويسونس الكبيره غتكون الاضاءه ديال المصباح ديالها اكثر من الاضاءه ديال لوطخ لامب. كاينه واحد لا ريلاسيون، كاينه واحد العلاقه اللي كنحسبوا بها نورمالمون لا بويسونس الكتريك. دونك مثلا عطاني واحد ليكزيرسيس وعطاني واحد لي دوني وقال لي كالكولي لا بويسونس الكتريك. لا ريغل كتقول لنا بان لا بويسونس الكتريك ايت ايغال le produit Joudar, donc le produit de U, la tension, مع l'intensité du courant. يعني يكفي أنني نعرف la tension توتر في واحد الدارة كهربائية entre les bandes d'un élément de la lampe par exemple fois l'intensité du courant qui passe dans le circuit. إلا درت هذا le produit راني كنخرج في la puissance. مزيان. خصني نعرف ايضا انه انطلاقا من هذه العلاقه هذه نقدروا نستنتجوا دو ريلاسيون. فوالا نقدروا نستنتجوا كيفاش كنحسبوا او من هذه لا ريغل ونقدروا نستنتجوا كيفاش كنحسب اي من هذه لا ريغل. راه دائما كنقول لكم رجعوا للقاعده ديال لو تريونغل اللي كتحل لنا هذه المشاكل دائما. دونك انا عارف لا ريغل جينيرال اللي هي بي لا بويسونس est égale à U fois I. alors maintenant je veux calculer U, donc c'est P sur I, la puissance divisée par l'intensité. Et bien sûr, I est égal à aussi la puissance divisée par la tension U. N'oublions pas que l'unité internationale de P, c'est le watt. L'unité internationale de U, c'est le volt. Et l'unité internationale de I, c'est l'ampère. Donc, مسائل مهمة بزاف بزاف. خصني نعرف بان هذا الواط هذا نورمالمون راه عنده نورمالمون واحد لي مولتيبل وعنده دي سو مولتيبل. دونك خصني نعرف بان راه كاين ميلي وات صغيره ديال الوات ديال لو كيلو وات ديال لو ميجا وات ديال لو جيجا وات. كيقدر يعطيني اكزرسيس ديال انني نكونفيرتي كيقول لي حول. خصني نعرف واحد الطريقه معينه مفهوم. دونك طابلو هو ما كاينش ولكن حنا غادي نكونوا. دونك اصغر وحده سي ميلي وات. كنخلي دو كولون وكنجي وكندير الوات. ابخي الوات اليا الكيلو وات. دونك جو ليس دو كولون وهنا غادي نلقى الكيلو وات. فوالا après le kilowatt غادي نخلي عاوتاني دو كولون وغادي نلقى الميجا وات. اي ابخي غنخلي دو وغنلقى اكبر وحده اللي هي الجيجا وات. غالبا كنخدموا بهاد لي دو، كنخدموا بالوات وكنخدموا بالكيلو وات. خصني نكون كنعرف بان 1 كيلو وات est égal à 1000 وات. يعني 1 كيلو وات راه فيه 1000. دونك الا بغيت ندوز من هنا لهنا فوا 1000. إلا بغيت ندوز من هنا لهنا سي ديفيزي باغ 1000. يعني من هنا لهنا نضرب في 1000 ومن هنا لهنا نقسم على 1000. خصني نكون عارف بأن 1 ميجا وات إيت إيكالا إلا لاحظتوا 1 ومن وراء 6 ديال الأصفار. دونك مليون وات.
Donc 10 à la puissance 6. وخصني نعرف بان 1 جيجا وات est égal à واحد وراه 9 ديال الاصفار. Donc c'est 10 à la puissance de 9. وغالبا قلنا كنخدموا كيلو وات هما اللي كنلقاو بزاف لي زيكزارسيس. خصني نعرف بان 1 ملي وات حيت هي صغيره بحال المليمتر مع المتر. دونك est égal à نديرو لي زيرو هنا. دونك سي 0,001 سي 10 à la puissance de moins 3. دونك من الوات الميلي وات راه كنضربو في 10 أس ناقص 3. مزيان. غتسولني غتقول لي واش كاينه علاقه وحده هي اللي كنحسبوا بها لا بويسونس. غنجاوبك غنقول لك هذه سي لا بروميير ريغل، هذه لا ريغل لي برينسيبال. كاينه واحد دوزيام ريغل، كاينه واحد الطريقه ثانيه غادي نستنتجوها دابا. وهاد العلاقه هذه ديال لا بويسونس كتخص لينا سولمون لي زاباراي اجهزه اللي كيكون عندهم واحد الكونديكتور اوميك، يعني عندهم واحد لا ريزيستونس من الداخل، عندهم واحد المقاومه. دونك لي زاباراي دو شوفاج يعني هما اجهزه التسخين. هاد الاجهزه هادو اللي كتكون عندهم اون ريزيستونس، كتكون عندهم لداخل واحد لا ريزيستونس بحال نورمالمون بحال الميكوات باغ اكزومبل، بحال نورمالمون هذاك الشوفو اللي كتسخنوا به الماء الى غير ذلك. دونك كيكون عنده واحد بحال شي بوبين، بحال واحد الواشعه لداخل. دونك كتكون عنده واحد لا ريزيستونس. دونك هنايا باش نستنتج انا العلاقه ديال لا بويسونس ونعرفها منين جات، انا كنخدم بجوج علاقات. العلاقه اللي شفنا قبل ديال لا لوا دوم، لا لوا دوم قالنا او ايت ايكالا ار فوا اي. والعلاقه اللي شفنا اليوم بي ايت ايكالا او فوا اي. تري بيان. انا شنو بغيت دابا؟ بغيت العلاقه الثانيه ديال بي. دونك كنطالب من هذه العلاقه. انا جو سي بيان كو بي ايت ايكالا او فوا اي. جو في رومبلاسي، غنعوض هاد او بهاد القيمه ديال او سولون لا لوا دوم. غنعوضو او بار فوا اي. دونك غتولي عندنا اي راه بقات في بلاصتها. دونك بي est égal à R fois I. هنا غادي نستنتج بأن P est égal à R fois I fois I في المات سي I au carré. دونك إلا في التمارين عطاونا U و I عطاونا لا تونسيون و لانتونسيتي غنحسب لا بويسونس بهاد العلاقة. إلا في واحد العلاقة ما عطاوناش U، عطاونا I لانتونسيتي مزيان، ولكن عطاونا R لا ريزيستونس وقال لي كالكولي لا بويسونس. غادي ندير لو برودوي ديال لا ريزيستونس مع I au carré يعني l'intensité du courant à la puissance de 2. وهنا غادي نقدروا نستنتجوا اوسي جوج ديال العلاقات. من هنا نقدروا نخرجوا جوج ديال العلاقات. الا قال لي حسب باغ اكزومبل اخ، شنو غادي ندير هنا؟ اخ غنحول اي اس 2 بالضرب ديالها هنا. دونك غتساوي لنا بي ديفيزي باغ اي او كاري. مزيان. الا بغيت نجبد هنا اي او كاري فوالا شحال تساوي لينا؟ غنحولوا ار للطرف الاخر. دونك بي سور ار. انا ما بغيتش اي او كاري، بغيت اي. دونك كنديروا الغاسين كاري دو بي سور ار. دونك فوالا علاقتين فرعيتين نقدر نخرجهم من هاد لا ريلاسيون برينسيبال. اللي خصني نعرف انني نقدر نخدم بهاد لا ريلاسيون سولون لي دوني دو ليكزارسيس على حسب المعطيات ديال التمرين. وهكا غادي نكونوا سالينا الجزء الاول ديال هاد الدرس وغادي نشوفوا دابا لا بارتي 2. الوغ رجعنا دابا باش نشوفوا لا بارتي 2 ديال هاد لا فيديو هادي اولا ديال هاد لو كور. قبل خصني نعرف بان ما يجب يعني اغوتونيغ الحوايج اللي خصني نبقى شادهم عقل اليوم، بان لا بويسونس اون جينيرال كنحسبها بهاد العلاقه ديال بي ايكال او فوا اي. وكاينه اون اوتر ريلاسيون قلنا الا كان عندنا باغمي لي دوني لا ريزيستونس نقدر نخدم بي ايكال ار فوا اي او كاري. دونك هاد لي دو ريلاسيون كينفعوني في الحساب لي زيكزارسيس ديالي. كيف ما كتشوفوا معايا في هاد ليكزارسيس قال لي اون كافيتيير électrique يعني هي ديك العصاره ديال القهوه اللي كنبريباريو بها ان كافي دو بويسونس 1000 واط. انا غنفهم في ورقه دواسه غنقول بان لا بويسونس ديال هاد الكافيتيير راه هي 1000 واط. صافي بلا هاد البلا هادي كامله ما عندي ما ندير بها انايا. اي utilisé sur une tension يعني التوتر بين مربطيها est égal à التوتر يعني لا tension U est égal à
220 فولت. ضروري صافي عطاني بي عطاني او ضروري يسولني على لانتونسيتي دو كورون. كالكولي لانتونسيتي دو كورون كيف ما قلت لكم. دونك غادي نجي غادي نقول له اون وغادي نعطي العلاقه ديال الدرس بي est égal à U fois I. اوتوماتيكمون I est égal à donc غنحولو U للطرف الاخر est égal à P sur U. فاش نوصل لابليكاسيون نيميريك نشوف واش عندي لي زونيتي انترناسيونال وات فولت. دونك صافي ما غادي ندير حتى شي تحويل، غادي ندير 1000 وغادي نقسمها على 220 غيمشي لنا الزيرو مع الزيرو وغادي نديرو هي 100 على 22 واللي خرج لنا بالامبير. دونك ديروا واحد كيف ما كنقولوا واحد لابليكاسيون نيميريك اون utilisant الكالكولاتريس. Voilà, donc nous avons 100 divisé par 22, donc il y a 4,54 4,54 هي القيمة ديال l'intensité du courant. Calculer la résistance du cafetière. قلنا هذا راه من الأجهزة ديال التسخين، يعني ضروري تكون عنده واحد لا ريزيستونس من الداخل. شحال هي لا فالور ديالها بالأوم؟ هذا هو السؤال. دونك انا ما يمكنش نبقى صافي معولي على هذه العلاقه، كاينه العلاقه الثانيه اللي فيها دونك انا بغيت نحسب والدرس عندي ديال لا بويسونس الكتريك، ما عنديش الدرس ديال لا لوا دوم حتى هي فيها اي ايكال او ديفيزي بار اي. هنا شنو كتساوي هنا؟ هي بي مقسوم على اي او كاري. بي ديجا معروفه و اي ديجا معروفه وعندي لها اي او كاري ديالها. دونك غادي نحسب عادي، دونك غنقول اون ولا اون سي كو بي est égal à R fois I au carré. Automatiquement, je vais calculer R. Donc, on va I au carré بالضرب ديالها تولي قسمة. Donc, P على I au carré. R كتساوي donc P غنعوضها بالقيمة ديالها سي 1000. I au carré اللي كتدوخو هي I في I، يعني هي 4.54 مضروبة في 4.54 باش ما يجيكش صعيب انا الحساب. حساب هادي ودير 1000 مقسوم على داك الجداء اللي لقيتي. دونك غادي ندير باغ اكزومبل 4.54 مضروبة عاوتاني في 4.54 اللي في نفسها هي 20.61. الوغ المقام ولات عندي فيه 20.61. صافي سهل دابا القضية. غادي ندير 1000 مقسوم على هذا العدد هذا ونلقى لا فالور ديالو. Donc 1000 divisé par 20,61. Donc c'est 48,52. 48,52 وكاين شحال من واحد صافي من هنا انا واعر صافي ساليت ما ساليش والو البطل. لونيتي ديال الفيزيك كامل كيتبنى على شي حاجه سميتها لي زونيتي. وتصور معايا انت ضربتي هاد البريكول كامل والتماره كامله غير هاد الحرف ما درتيش هذا. راه الا كان السؤال على جوج نقاط انا كنصح نعطيك نقطه ونقطه نحيدها حيتاش ديما اي قيمه خرجت باش. دونك ديما الله يرضي عليكم ما تنساوش لي زونيتي. نشوفوا واحد الفقره كاينه في الدرس تاع هي ديال لي كاركتيرستيك المميزات. الناس اللي تفرجوا في الفيديو اونغاب اللي كاين في الديسكريبسيون غير لتحت راه غتكونوا فهمتوا معايا شنو هما لي كاركتيرستيك نومينال بالعربيه المميزات الاسميه. دونك الا خديت ان اباراي خديت واحد الجهاز مثلا ناخذ مثلا فور الكتريك مثلا فرن كهربائي. الا مشيتي لذاك البلاك ديالو ولا الكارطونه ديالو غادي تلقى واحد المعلومات. مثلا غادي تلقى مثلا 2.5 كيلو وات باغ اكزومبل، غتلقى مثلا 220 فولت. في الامتحان كيقول لك مثلا كو سينيفي هاد لي دو نورمالمون انديكاسيون. شنو علاش كيدلوا هاد لي دو انديكاسيون؟ كنجي كنجاوب كنقول له ودي هذيك 2.5 كيلو وات اللي مكتوبه في نورمالمون في الفران راها سيتون نورمالمون كيلو وات. دونك يا اما بويسونس يا اما طونسيون يا اما انتنسيتي. دونك سيتون بويسونس. دونك كنقولوا لا بويسونس. ولكن ساكن بويسونس هذا كنزيد هذا لو تيرم نومينال. دونك هي القدره الاسميه نومينال.
يعني هذا الجهاز راه كيخدم بواحد القدره اللي هي 2.5 كيلو واط، هي 2500 واط. يعني الا مشيتي خدمتيه بواحد القدره كبيره في داك السيركوي ولا في داك المونتاج اللي عندك في الدار، راه غادي يقدر يتصوطاو لهذا. يعني هذا هو الجهد باش كيخدم هذا لوفور. دونك كتسمى القدره الاسميه اللي كتميز لنا هذا الجهاز. مزيان. بالنسبه لهاد 220 فولت اللي سولك في ليكزام شنو هي اللي مقيده في لا بلاك ديال هاد لو فور الكتريك بالفولت. دونك سي اون طونسيون، دونك غنقولوا لا طونسيون نومينال، يعني هو التوتر ولا لا طونسيون اللي ادابتي، اللي يقدر يتادابتا مع هاد لو فور، اللي يقدر يخدم به. الا عطيتو قل من 220 فولت، عطيتو واحد لا طونسيون اللي هي باس، راه غادي يخدم الفران ولكن يسخن غير بشويه، ما يقومش بالوظيفه ديالو كيف ما هو. ولا عطيتو اكثر من 220 فولت، راه غتكون واحد الخدمه ديالو اللي هي ماكسيمال، ويقدر لا قدر الله يخسر ولا شي حاجه. دونك هاد 220 فولت اللي مكتوبه في لو فور راه خصنا نحترموها، يعني خصنا نعطيو واحد التوتر اللي قريب لهاد القيمه هادي باش يفونكسيوني بور فونكسيوني دون فاسون نورمال، باش يخدم بواحد الطريقه عاديه. راه يقدر يعطيني في ان اكزرسيس بحال هكا ويقول لي كالكولي يقول لك حسب شده التيار اللي خصها تمر في هاد لو فور الكتريك في لي كونديسيون نورمال، في الظروف العاديه. غادي نجي نقول له انا بان بي ايت ايكالا او فوا اي، فوالا. هو عاطيني هادو بجوج، سو سون لي كاركتيرستيك نومينال اللي كاينين في الكارطونه ديالو. دونك كنقول اي ايت ايكالا بي مقسوم على او، و بي شنو هي نورمالمون 2.5 كيلو وات. انا عارف من الكيلو وات الوات، راه نورمالمون كنضربو في 1000، حيت 1 كيلو وات في 1000 واط، ومن الواط للكيلو وات راه كنقسمو على 1000. دونك الا مشيتي ضربتي 1000 في هاد 2.5 زيدها 2 اصفار حيت مع الفاصله، دونك راهي 2500. سمعتي البطل؟ الا خليتي بي 2.5 كيلو وات راك زيرو، حيتاش قلنا ديما في الحساب كنخدمو بالوحدات العالميه. او 220 فولت ماشي مشكل، تقدر تخليها بحال هكا، وغادي تسهل على آلة حاسبة الحساب. 250 مقسوم على 22 وغتعطيك واحد لا فالور بالامبير. دونك هذيك هي l'intensité du courant qui va traverser le four électrique dans ce cas. نشوفوا واحد الفقره بقات لينا هي الاخرى في الدرس ديال سكون ابل لا بويسونس الكتريك توتال، القدره الكهربائيه الاجماليه. القدره الكهربائيه الاجماليه من سميتها راه باينه. دونك لا بويسونس الكتريك توتال اجماليه. فوالا. امتى بعدا كتكون عندنا؟ فاش كيكونوا عندنا دي زاباغاي بزاف خدامين في نفس الوقت. مثلا في واحد الحاله انت مخدم واحد البوله ومخدم ايضا فار ا روباسي مصلوح، فوالا، ومخدم عاوتاني اون ميم طون، فور الكتريك باغ اكزومبل. جيت انا قلت لك كالكولي لا بويسونس الكتريك توتال. امتى كنحسبوا لا بويسونس الكتريك توتال؟ فاش كيكونوا عندنا دي زاباراي كي فونكسيون اون ميم طون، خصهم يكونوا خدامين في نفس الوقت. كنرمزوا لا بويسونس الكتريك بي، وهاد التوتال كنديروا الحرف تي هنايا. دونك بي تي كتساوي شحال عندي ديال الاجهزه في هذا ليكزومبل؟ عندي 3، دونك كنديروا سي بي 1 بلس بي 2 بلس بي 3. دونك سي لا سوم دي بويسونس ديال هاد لي زاباراي، يعني ديما كنديروا المجموع ديال القدرات ديال هاد الاجهزه اللي خدامين en parallèle en même temps. Donc on dit P1 de la lampe, P2 la puissance du fer à repasser, plus P3 la puissance du four. Donc P1 c'est 100 plus 2500 plus 3000. Ça fait qu'on dit la somme. Dima PT كتساوي la somme ديال les puissances ديال les appareils اللي عندنا. دونك عطاتينا هنايا 5500، دونك 2500 زائد 3000 هي 3500، هي 5600 باردون، 3000 و 2000 هي 5000، 5500 ونزيدو على 100 هي 5600، دونك 5600 باش نورمالمون بالوات. نقدر نحولها للكيلووات، دونك نقسم على 1000 عندنا الفاصل هنا، دونك سي 5.6 كيلو وات.
دونك هذه كتسمى لا بويسونس توتال. كل تركيب منزلي، كل مونتاج اللي هو دوميستيك ديال لا ميزون كيكون عنده، خصك تعرف كتكون عنده واحد بي ماكس. شنو كتسمى هاد بي ماكس؟ هاد بي ماكس سي لا بويسونس ماكسيمال، يعني ريدال ولا اي شركه ولا وكاله ديال توزيع الكهرباء كتكون عاطيه للمنزل واحد لا بويسونس ماكسيمال، واحد القدره عندها واحد الجهد يعني قصوي. مثلا في هذا المنزل هذا داروا لهم 6000 واط، قالوا لهم خدموا الاجهزه اللي بغيتوا هذا، ولكن راه عطيناكم حنا بي ماكس هي 6000 واط. شنو غتفهم انت؟ خصك تخدم الاجهزه اللي عندك، ومنين تجمع لا صوم ديال لي بويسونس ديالهم ما خصهمش يكونوا فايتين هاد 6000. يعني بحال قال لك ها انت العتبه ديالك خدم الاجهزه استهلك الضو كيف ما بغيتي، ولكن راه ما تخش لينا 6000 واط. مزيان. هنا الشرط كيقول شنو هو؟ كيقول بان الا كنتي خدام بليزيور اباراي اون ميم طون كيخص لا صوم ديال لي بويسونس يعني اللي هي بي توتال تكون نورمالمون انفيريور، تكون انفيريور يعني ديما خصها تكون بي ماكسيمال اللي عطيك الوكاله تكون اكثر من بي توتال ديال لي بويسونس اللي خدامين بهم الاجهزه ديالك. دونك في هذه الحاله هذه الا قارنت بي توتال هي 5600 مع 6000 غنلقى بان بي ماكس كبر من بي توتال. اذا واخا نخدم لا لومب فيغ اغو باسي ولو فور ما غيوقع والو، ما غيتقطع لا ضو، ما غتخسر حتى شي حاجه. ونفترضوا كون حسبنا بي توتال ولقينا هي 7000 وقارنت 7000 مع هاد 6000 هذه مع هاد 6000 غنلقاو بان بي توتال خرجت لينا كبر من بي ماكس. في هذه الحاله هذه يقدر يكون عندنا لانتيربسيون دو كورون الكتريك، انقطاع في التيار الكهربائي. الوغ فوالا دونك هادشي اللي خصكم تعرفوا. خصكم تعرفوا بان كاين واحد الكومبوزونت الكتريك كتسمى الصهيره فوزيبل الكتريك، كنقدروا نستعملوها بور بروتيجي لي زاباراي الكتريك. كيف ما كنعرفوا كنقدروا نشريو واحد لاباراي الكتريك اللي ساويه 3000 درهم ولا 4000 ولا 2000 درهم يعني ساويه الثمن. كنقدر نستعمل انا واحد الصهيره عندها واحد لا فالور ديال لانتونسيتي دو كورون اللي تقدر هي تحرق باش داك الجهاز ما يتحرقش الا كان جاي واحد لانتونسيتي كبيره اكسيتيرا. دونك بور بروتيجي لي زاباراي الكتريك ديالنا اللي كنستعملوا نقدروا نشريو ان فوزيبل الكتريك باش ما يوقعش لنا واحد الانتيربسيون وما يوقعش لنا واحد واحد الخساره، فهمتي، واحد الخساره من ناحيه يعني اللي تقدر تسبب لنا لهاد الاجهزه اللي كنشريو. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساش دير لايك للفيديو وتبارطاجيه مع الاصدقاء ديالك. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم.